الدنيا ما كان وما يحلى الكلام غير بذكر النبي عليه الصلاة والسلام. البارح كنا نحكيو حكاية غلالة، واليوم نكمل الكمالة. فاش الغول عطى الغلالة المراية وما صدقاتش اش شافت. صبحات وحدة من حور العينين تيبرقوا واليدين والرجلين، وعرفت ان الغول صدقها القول، وانها ما عرف والو على الباب اللي حلاتو. في النهار الثاني قررت غلالة تحل الباب مرة اخرى وتعرف شنو سر الضو اللي جاي منه. خرج الغول كيف العادة وغلالة تبعاتو للباب، وشافت طريقها مرة اخرى وزربات في المشية حتى وصلت لداك النور. قربات وقربات، واش لقات روضة من رياض الجنة. غلالة ما صدقاتش عينيها، شافت الورد والفراخ والفراش كيطير، شافت الفراخ كتغني والواد كيجري، وغلالة تجري تابعاه وترش عليها الماء، وحلات تفايرها يتنفسوا بعد ما هلكها الظلام البير. ومن البعيد شافت غلالة قصر كبير وبعد نسا جايين قاصدين المكان يغنيو ويشطحوا. خافت غلالة وتخبعات بين الشجار. بدات الشمس تغيب وحسات غلالة بالغول قرب يرجع، ورجعت للبيت قبل ما يتفضح سرها. ومن هداك النهار وقت ما خرج الغول كتبعو غلالة للروضة تجري وتلعب حتى العشية وترجع للبيت قبل منه. واحد النهار خرج أمير البلاد يتنزه وحس بالعطش وقصد الواد، مد يديه الماء. واش لقى تما؟ نقولكم اش لقى شعرة من ضفيرة غلالة كيلعب بيها الماء. خداها بين يديه وتساءل واش كاينه في البلاد اللي عندها هاد الشعرة، وقال من اليوم ما كاين نعاس، غندق باب الديور باب حتى نلقى الكلام يجواب. في الحين رجع القصر وامير الخدم والحشم يقلبوا على مولات الشعرة، حتى حد ما كان عارف غلالة اللي كتجي للروضة كل يوم. وغلالة ما كانت عارفة بلا أمير البلاد عليها كيقلب ويدق البيبان. وصل الخبار للأمير أنا بنت غريبة على البلاد كتجي كل يوم للروضة وتلعب وتشرب، وقبل ما الشمس تغرب تخوي الروضة ما يعرفها لا إنس ولا جان. قرر أمير البلاد يمشي للروضة ويتسناها بنفسه. في الصباح التالي حس الغول بالمرض وما خرجش من البير. هنا غلالة قررت تقابلو وتداويه. بقى الوحش في البير ويومين باتها الأمير في الروضة يتسنى غلالة تظهر. وفي اليوم الثالث رجع للقصر. في البير زاد الحال على الغول وما عرفت غلالة المرض دواء غير الدعاء. وفي اليوم الرابع مات الغول، وحزنات غلالة وبكات حيت كان الغول بوها وامها وخوها وصاحبها. فات نهار وغلالة عليه باكية لكن ريحته بدات تفوح. مشات غلالة وعرفات ان البير ما ليه رجوع وما كاين هنا لا اللي يحميها لا من برد ولا من جوع. كانت خايفة وخرجات وجلسات، ومن بعد شافت عودة هربانة من وراها رجالة تابعينها. خافت غلالة والعودة جاية قصادها. غلالة وجدت باش تهرب لكن العودة خفات رجليها حتى وقفات قدام غلالة وقربات ومسحات غلالة على وجهها حتى هدات. وصلوا الرجالة وما فهموش اش جرى. العودة اللي ما قدروش يروضوها ايام روضتها غلالة في دقيقة. قرب كبيرهم وخدها لجام وسول غلالة شكون هاد بنت الناس. خافت غلالة من الجواب وخافت ليكونوا هاد الرجالة قصة من مرتبوها، وقررت بذكائها تعطيهم الجواب اللي يمنعهم منها. أنا اللي
خلى اليتام وسكن الظلام، وخلى العروش وسكن مع الوحوش. ودابا الوحش هالك والباب سالك، ينكون بينكم ضيفة ولا ضيفة على دار خليفة. كبيرهم ما فهمش كلامها وقال هاد البنت أمرها عظيم وما يفهم كلامها غير الشيخ الحكيم. مشاو جروا العودة ورجعوا للقصر، وملي رجعوا للقصر حكى الأمير اش شاف من غلالة. هاد الأمير عرف بالله هي البنت مولات الضفيرة اللي عليها كيقلب، وبسرعة خرج مع الخادم لجنب الواد فين شافها. كانت غلالة مازال جالسة حيرة فين تمشي وفين تبات هاد الليلة. وقف الأمير قدامها وتسحر بزينها وشبابها، أما هي وقفت وهي خايفة. الأمير باين أمير من لباسه وقالت ماشي أنا اللي هربت العودة، راه هاد السيد اللي معاك. ضحك الأمير وقال ماشي للعودة جيت، ولكن جيت نشوفك. وشاف الأمير ضفيرها وعرفها مولات الشعر الطويلة. إوا قص الأمير قصته الغلالة وقصت عليه قصة، واندهش من اللي سمع منها ما جرى ليها، وتفتن بذكائها وعرض عليها الزواج وتعيش معها في القصر. فرحات غلالة بالعرض وقبلات وعرفات أن الصبر آخر نيل المراد. في القصر كانوا 3 ديال الجاريات اللي هما خدامات حاقدات بغاو يفوزوا بقلب الأمير بأي طريقة، بالسحر بالشعوذة. وملي دخلت غلالة للقصر كانت كي البدر والنجوم دايرة بيها. الخدم والحشم أسيدي يتناوبوا على خدمتها، والحرير هي تلبسو والجوهر تزين بيه. وهادشي شعل نار الحسد والغيرة في قلوب الخدامات. وبقات 3 أيام على العرس. في الليلة الأولى تسللات وحدة منهم لبيت غلالة باش تشوف اش كدير غلالة باش تكون في هاد الزين. إوا شافتها كتغلي الزيت وتغمس فيها رجليها وتخرجهم كيلمعوا بحال الذهب. وقالت الجارية بسرها سهلة مهلة، زويتة مغلية ورجيلاتي يلمعوا ليا. وبسرعة سدات عليها بابها وغلات الزيت، وغير خشات فيها رجليها حتى فضحات الدنيا بغواتها وحرقات رجليها. ومن داك النهار ولات تزحف على يديها. أما النهار الثاني تسلات الخدامة الثانية وشافتها كتكحل عينيها بالرماد الكحل. قالت الجارية بسرها سهلة مهلة، كاين العود والرماد موجود، ما نعس الليلة حتى نضربها بتكحيلة. إوا وجدات الكحل وتسمرات قدام المراية، غير بدات تكحل فرحانة وحلات عينيها حتى لقات راسها ما كتشوف غير الكحل والظلام. وفي الليلة الثالثة الخدامة الثالثة ظهرها ما كانش حسن من خواتها، حتى هي تسلات لبيت غلالة وشافتها كتحني يديها بالصلصال الحمر. فرحات وقالت سهلة مهلة، الناس محنية ونفيق مهنية. مشات جارية لبيتها خلطات الصلصال الحمر بالماء وطلصات يديها ورجليها ونعسات ليلها تحلم بالصباح. في الصباح ملي فاقت لقات يديها ورجليها تحجرات وما بقات قادرة على الحركة. وعرفوا الخدامات ان الحاسد غادي للخسران مهما طال الزمان. وهكذا حلات الفرحة بوابها على غلالة وفرحات البلاد السعيدة. وداز العرس 3 أيام فرح فيها الصغير والكبير. واللي زاد من فرحة غلالة انها عرفات ان مرات باها قاسية القلب ماتت، وبلي الامير قبل يجمع الشمل. وهكذا سالات حكاية غلالة ومشات حكايتي من واد لواد ومن بلاد لبلاد، يحكيوها الجداد والصبيان والحفاد.